السلام عليكم خوتي العزاز، كيف بقيتو؟ مزيانين؟ كيف بقيتو مع الصحيحة؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ اش اخباركم؟ اش اخبار وليداتكم؟ كلشي مزيان؟ عواشركم مبروك اخوتي العزاز بالصحة والسلامة باش ما تمنيتو ان شاء الله. الله يجعل سيدي ربي يفرحكم اخوتي العزاز. ومرحبا بالمتتبعين ديال اختي ناجيه، مرحبا بهم والف مرحبا بهم على الراس والعين. والهلا خطاكم عليا اخوتي العزاز المشاهدين ديال اختي ناجيه، الهلا خطاكم عليا، راكم دخلتوا عندي القناة وفرحتوني، الله يجعل ربي الحبيب يفرحكم. ما تصوروش اخوتي العزاز ملي كنت كنقرا التعاليق ديالكم البارح، راه الليل كامل اخوتي وانا كنقرا وكندخل لحد الان، غير دابا راني حطيت التليفون كندخل وكنلقى تعاليق جداد اخوتي العزاز وكنقرا وكتقولوا لي راني جينا من عند الاخت ناجيه والاخت يسرى. مرحبا بكم اخوتي العزاز وراكم فرحتوني، الله يجعل ربي الحبيب يفرحكم ويفرح قلبكم ويرزقكم داكشي اللي كتمناو. وحتى ناجيه اختي وقفت معايا، الله يجعل ربي يسهل عليها ويشافي لها ديك البنيات ويخليهم لها يا ربي الحبيب حتى تشوفهم عريسات وتفرح بهم كما بغات ان شاء الله يا ربي. هما اختي يسرى، والله يسهل عليكم اخوتي المشاهدين. مرحبا بكم عندي اخوتي، وكنتمنىكم تقبلوا عليا وتقبلوا على الفيديوهات ديالي، والله يجعل ربي يسهل عليكم ويفرح قلبكم باش ما تمنيتو. راكم فرحتونا اخوتي العزاز، والفرحه ديالي ما عالم بها غير الله سبحانه وتعالى، هو اللي عالم بالفرحه اللي فرحتوني. والهلا خطاكم مع خوتي العزاز، كنتمنىكم تبقاو معايا خوتي وتدعموني وتابعوني، الله يجعل ربي يسهل عليكم. كما قلت لكم في الفيديو ديال اختي ناجيه، راني بغيت غير نترزق بها الله اخوتي على 5 الوليدات، الراجل ديالي عنده وليده مريضه، وكنتمنىكم اخوتي تدعموني وما تحشمونيش، الله يسهل عليكم ويفرح قلبكم باش ما تمنيتو في هاد العواشر المباركة. ودابا خوتي العزاز انا جيت نشارك معكم واحد شوية ديال الحلوة ديال السامطير، انا بغيت نفرح وليداتي بهاد العواشر، بحكم راكم عارفين الشباكيه غالية وكلشي غالي، هي شوية اقتصادية خوتي، راني بغيت ندير واحد شوية وانا غنشاركها مع خوتي العزاز، وتابعوا معايا خوتي الله يسهل عليكم. ها انتم خوتي العزاز، هنا راني درت تقريبا المقدار ديال كيلو ديال الفرص اخوتي، راني ما شريتش كيلو بالعبار، هزيت الطحين غير من الدار. هنا عندي خوتي العزاز ثمن كويس ديال الجنجلان اخوتي، راه منقي ومطحون، ها نتوما. هنا خوتي ثمن معلقه كبيرة ديال حبه حلاوة، وهنا القرفه والملحه خوتي العزاز. راني حطيت بصلات هنا، دخلت الكوزينة نتسخر، جيت لقيت ولدي ايمن قلب لي الملحة على القرفه. نتمنىكم اخوتي العزاز تقبلوا عليا، الله يجعل ربي يسهل عليكم ويخليكم صحتكم ولا يخطيكم عليا خوتي المشاهدين. هنا عندي خوتي العزاز واحد الخماره، هنا خوتي هاد الكويس راه فيه الزبدة دايبه والزيت مخلطين بجوج. السلام عليكم خوتي المتابعين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ عواشركم مبروكه لينا وعليكم بالصحة والسلامة. كي دايرين اخوتي؟ لاباس عليكم؟ صحة مزيان؟ وفرحتونا اللهم تعالى، ربي يفرحكم اخوتي في هاد العواشر، الله يفتح عليكم بيبان الخير. وكدعمتونا اللهم تعالى، ربي يسهل امركم. سيدك ناجيه اللهم تعالى ربي يخلي لها بنياتها ويسترها مولانا، اللهم تعالى ربي يحن عليكم اخوتي. تابعونا ولا اله الا الله محمد رسول الله، الله يسهل امركم. نطلب منكم متابعيننا ما تدعمونا، الله يفتح عليكم بيبان الخير في هاد العواشر، ويخليكم وليداتكم ويخلي لكم نياتكم. الله يوم تعالى ربي يرزقكم شي ذرية صالحه، الله يحن عليكم. كيف فرحتونا الله يفرحكم في هاد العواشر اخوتي، الله يسهل امركم. دابا خوتي العزاز ملي عجنتها، نتوما العجينة ديال اخوتي كتجي ما كتجيش قاصحة بزاف وما كتجيش رطبه بزاف. دابا انا نكورها خوتي العزاز كويرات هكا، وعاد غنطلقها بالدلوك ان شاء الله يا ربي. ايوا ديك الساعة خوتي نطلقها مع خوتي العزاز باش تشوفوا الطريقة ان شاء الله يا ربي. السلام عليكم خوتي المتابعين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحة مزيان؟ هيا وانتم اخوتي، انتم معنا اخوتي العزاز. هيا فاطمة الزهراء كتصوب لنا لسان الطير. حنا ندوقو اخوتي وتابعونا معكم، الله يسهل عليكم اخوتي. انا نصور خوتي كي كدير الوصف ديالها، هي راه كتصوبو. انا خويتي نوريكم اخوتي العزاز. انا كنطيب العجينة ديالي من بعد ما طلقتها بالدلاك، غير كنشمعها خوتي، ما كنخليهاش كتقصح باش ملي نكون كنلويها خوتي العزاز ما تهرش. ها انتم خوتي العزاز انا كندير لها بالميدين هكا، كنغطيها خوتي باش تبقى رطبه. وهذه خوتي اللي دلكت خوتي العزاز راني فارقاها غير بالفورس، ما درت لها لا مايزينا لا حتى شي حاجة. ونتمنى لكم اخوتي تقبلوا عليا. والحلوه ديال الدرويش هي هذه، حلوة متواضعة وعلى قد الجهد وعلى قد الاستطاعة. نتمنى لكم اخوتي العزاز تقبلوا عليا وتعجبكم هذه الحلوة ديالي ان شاء الله يا ربي. وخلوا لي ديك التعليق الزوينين ديالك اخوتي اللي كيفرحوا وكيدخلوا الفرحة على القلب. الله يجعل ربي يسهل عليكم. لا حنا لكم اخوتي، الله يسهل عليكم. دابا خوتي العزاز بعد ما طيبت الوريقات ديالي ديال العجينة، هانتوما كتشوفوا خوتي هنا راني درت طحين والماء خلطته باش كنلصق اخوتي العزاز. دابا انا كنلوي الحلويات ديالي تا انتم منهم اخوتي كاملين بالجميع هكا، نقطعهم ان شاء الله يا ربي الحبيب. هانتوما اخوتي العزاز هانتوما معايا اخوتي العزاز على ما نسالي ان شاء الله يا ربي الحبيب، وندوزو للمرحلة ديال الطياب ان شاء الله، ونكمل مع خوتي العزاز. تابعوا معايا خوتي العزاز، الله يجعل ربي يسهل عليكم ويحفظكم ويحفظكم وليداتكم ولا يخطيكم عليا خوتي المشاهدين. السلام عليكم خوتنا المشاهدين، كدرتوا لاباس مزيانين؟ كدرت مع هذا البرد مزيانين؟ ما تنساوش ديروا لنا abonner وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. كل جديد. هذا خوتي ولدي علاء، هذا المتوسط، هذا علاء تا هو تبارك الله دابا راه بدا كيكبر دابا ان شاء الله. الله يخليكم نتوما وليداتكم. انا نخليكم مع فاطمة الزهراء، هي كتصوب هادشي هذا. حنا كنقليو الحلوة ديالنا خوتي العزاز. انا ما لقيتش اللي يصور لي خوتي باش ما شاركتش معكم التقطاع. اخوتي العزاز راه ساهل، راه اي واحد زعما راه كيعرف يدير هادشي وكيعرف يقطع وكيعرف. وخيركم في ديوركم اخوتي العزاز، وانتم هما للخير. وسمحوا لي اخوتي الا شهيت شي وحده، الله يجعل ربي يسهل عليكم. سمحوا لي اخوتي العزاز راه خيركم في ديوركم. انا غير كنشارك مع اخوتي العزاز كما قلت لكم، راه اي حاجة درتها اخوتي العزاز غنشاركها معاكم، وهادشي اللي كاين اخوتي المشاهدين. نتمنىكم اخوتي تعجبكم هاد الحلوة ديالي وتقبلوا عليها. الحلوة ديال الناس الدراوش هي هادي. كنرقدها اخوتي العزاز شوية. العسيله راه عندي باردة غير دافيه اخوتي، ماشي سخون حيت كان قاصح راكم عارفين، غير دفيتو شوية. الزيت علاء شنو؟ شنو هاد العام علاء تصوم؟ صافي ان شاء الله. هاد العام خصو يجرب الصيام. وداك العام صمت شوية حتى العشية عادي. انت كتصاوي الا بغيتي تصوم تبقى تصوم غير حد 12 وتاكل في العشية. لا غتصوم من الفجر حتى 12 وتاكل في العشية. تصوم غير نص النهار. صح. ها الحلوة ديالنا خوتي العزاز من بعد ما وجدتها تقلات وطفيتها في السيله وبردت، وها شكلها خوتي العزاز كيف كيجي. وانا شاركتها مع خوتي العزاز، والفيديو ديال اليوم هو هذا النهار. نتمنى اخوتي الفيديو هذا النهار يكون خفيف ظريف على قلبكم وينال الاعجاب ديالكم اخوتي العزاز. دعمونا اخوتي العزاز، الله يجعل ربي يسهل عليكم ويهلا خطاكم عليا اخوتي المشاهدين، وراه بلا بكم من بعد الله سبحانه وتعالى راه ما كتكون حتى شي حاجة. الله يسهل عليكم ويحفظكم ويحفظكم وليداتكم اخوتي العزاز، ويفرح قلبكم كما فرحتوني. الله يجعل ربي يحب يفرحكم ويفرح حتى اختي نجيه مسكينه ويشافي لها ربي الحبيب ديك البنيتات ويجعلهم ترابي يديها تتفرح بهم عريسات ان شاء الله يا ربي. هما اختي يسرا، وشكرا على المتابعة، الله يخلي لكم صحتكم، الله يخلي لكم حتى نتوما وليداتكم العواشر هادي، الله يرحم الوالدين كما فرحتونا الله يفرحكم، ودائما دعمونا الله يسهل عليكم اخوتي، الله يحمي عليكم المتابعين. هضر معاهم انت. السلام عليكم اخوتنا المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس؟ بقيتو مع هاد الصحة، بقيتو مع هاد الصح. هانتوما كما كتشوفوا درتنا هاد النهار لسان طير، وما تنساوش لايك وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. السلام عليكم خوتنا المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي درتو مع الصحة؟ كي دايرين وليداتكم؟ المهم هاد النهار صوبت لنا ماما هاد لسان طير. السلام عليكم خوتنا المشاهدين، كي درتو؟ لاباس؟ هانتوما كما كتشوفوا الحليوه كي جات سميتها السانطير. راه كيبقى فيه الحال اخوتي العزاز، كيقول لك ماما ملي تكوني كتصوري دائما عطيني انا الاول، نبقى نعطي لخوتي المشاهدين تحية. الا سبقوه خوتو كينفخ وما كيبغيش، خصو دائما اخوتي العزاز هو اللي يسلم عليكم الاول، ولا لا يخطاكم علينا اخوتي المشاهدين. الله يجعل السهل عليكم. يلا اخوتي المتابعين، انتم معنا ان شاء الله، وكل جديد نبقاو نحطو لكم وتبعونا، الله يجازيكم بخير. ويلا بسلامه عليكم اخوتي العزاز، ما تنساوش.